صباح النشاط، صباح الرياضة. اهلا فيكم مشاهدينا بحلقتنا اليوم. راح يكون مدربكم لليوم coach علاء بدر، راح يكون معي coach علاء عبد الرحمن. صباح الخير. اليوم راح نشتغل تمرين لكل عضلات الجسم، راح نستخدم بس ال dumbbells. خلينا نبدا music لحتى نعمل warm up. نبدا ركض بنفس المكان. راح نركز كثير على عضلات الكتاف، فبدنا الكل يقوم يشتغل. حركتين لقدام. لورا. تلاقي مرة يمين شمال. 3 4 5 6 7. رح نشتغل شوي على عضلات الرجلين، تركيزنا راح يكون على عضلات الكتاف وال chest. رح نعمل تمرين على الأرض. 8 9 stop. سكر رجلي، نعمل jumping jacks فوق. 1 3 4 5 6 7. كمان 1 2 3 4. هسه اجي عن بعض، مد للاخر لقدام، نعمل stretching بس سريع للارض تحت. سكر رجلي التنتين، نزل كامل. ناخذ الدامبل. رح تشوفوني باول تمرين على الجنب، رح تشوفوا coach علاء من قدام. رح ننزل مع بعض squat لتحت، نطلع press shoulder فوق. 1 2. اهم شيء اخلي ظهري يضل ثابت. انزل بال hips لورا. 4 5 6 7. كمان 2 9. ارفع ايدي التنتين لفوق. ال press رح يكون بايد مرة يمين وبنزل شمال. 2 3. احاول اضل عامل hold. 6 7 8. اضل اخذ نفس. كمان 1 2 3 4 5 6 7 8 9. stop. راح شوي. تمرين راح تساعدنا نحرق دهون من منطقة الايدين، وبرضه نقوي عضلاتنا شوي ونشد ايدينا. ايدي جنب بعض، راح اعمل shoulder مرة يمين ومرة شمال. راح اطلع بزاوية قائمة بس وانزل كامل. 6 7 8 9. كمان 1 2 3 4 5. آخر وحدة stop. هلا رح نشتغل على عضلات الكتاف الجانبية، بس برضه رح نشغل عضلات الإجرين. رح نعمل lunges من الثبات، رح انزل لتحت ونطلع shoulders كامل فوق. 1 2 3 4. أهم شيء بال lunges ظهري يضل ثابت. رح انزل بزاوية 90 درجة لتحت. 7 9. آخر وحدة stop. نعمل الإجر الثانية نفس الشيء. رح احاول ظهري يضل ثابت بركبتي اللي ورا، رح انزل لتحت واطلع shoulders فوق. 1 2 3 4 5 6 7 8. آخر وحدة stop. ناخذ نفس فوق. كمان مرة. نرجع ناخذ ال dumbbells. رح نعمل تمرين لعضلات الكتاف الأمامية. من قدام اجري ظهر ثابت، رح اطلع بزاوية لبرا وانزل كامل. 1 2 3 4. تمام. 8، كمان ثنتين، 9، stop. نرتاح كمان شوي. رح ننزل نعمل 10 push up. اهم شيء بال push up ظهري يضل ثابت. راح اورجيكم ال easy option. coach علاء راح يكون رجليه كاملين، اللي ما بيقدر يشتغل مع ال coach علاء يشتغل معي. راح انزل كامل واطلع فوق. 1، 2، 3، 4. ال easy option بس اني احط ركبي على الارض، اللي بيقدر يرفع رجليه كامل يرفع. 8، 9، stop. ناخذ نفس. رح ننام على ظهرنا، رح نعمل تمرين لل chest، لعضلات الصدر. أنام كامل على ظهري. رح أبدأ إيدي الأولى ممدودة، إيدي الشمال، رح يكون الشغل بإيدي اليمين. press لفوق كامل. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. العكس، الإيد اللي ممدودة دائما مشدودة كامل ومرفوعة شوي عن الأرض. press كامل بالإيد الثانية. 1، 2، 3، 4، 5، للآخر، 6، 7، آخر تنتين، 9، stop. نطلع فوق، ناخذ نفس كمان مرة. اوسع اجري، مد جسمي كامل لقدام. Good coach. بحاول اخلي ركبي مشدودين قد ما بقدر. نلمس الارض تحت. نروح على الاجر اليمين، العكس. نطلع فوق، نرجع لورا، اجر لقدام، اجر لورا. ثانية بس، سكر رجلي، انزل للاخر. هيك مشاهدينا بنكون خلصنا تمريننا لليوم، ان شاء الله الكل اشتغلوا معنا، يكونوا استفادوا. استنونا الاربعاء الجاي تمارين جديدة وفقره رياضية جديدة.